سلام، واش راكم؟ ça va؟ لاباس؟ ان شاء الله تكونوا بخير. شوف، نبداو بسم الله على بركة الله. نعت لكم الحانوت وين جاي exact. قلت لكم direct من 14 الجامع وتجوا محضرين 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 حتى لهنا. ها Minimod الحضر، ها ديال la maison كبرى هكذا باش تعرفوا بلي كبرى. ها ديال الكبرى. ندخلوا بسم الله. solde، والله غا solde هايل ما شاء الله. شوف واش المليح. ها شوف عندنا، شوف donc لهنا راح ندير liquidation، ça y est liquidation بربي ان شاء الله في كلش. اروح عمر قول لهم على ال prix. اربح، انا راني ما عنديش بال prix ولا ما عندي. هرا بسم الله. هب هذا من داير. هذا قد داير؟ زوج ب 170. اها 75. 75، زوج ب 150. ها راه يقدروا يديو حاجة. يبدلوا دبروا لسان. ها ها راه زين. هذو ثاني، هذه 300. هذيك 300. هذه double face. ها deux pièces. هذه 14. ثاني double face. Double face. حبه الاخرى. شانيل. حبه الاخرى. ها Minimod تاع زوج ب 150. 150 زوج ب 150. اكل هذو اكل نعتلهم زوج ب 150. السراول ثاني ولا ها؟ السراول ثاني زوج ب 150. ها دوك نعت لكم، راني ناكد ونعاود له راهم زوج ب 150. هذه ثانية، هذه ثانية معاهم زوج ب 150. ها حتى بالسراول الثاني زوج ب 150. غير هذا ما جابتها لي وحده قالت لي 150. هذاك نحيه ما تاعها، خليه نحيه. ها المهم هادو ها الكونتاكت وكاين السروال. هادو اكل راهم زوج ب 150. هادو خاطر هذا مش معاهم تما prix اخر. قداه؟ هادو تاع 3 ب 100. ها معليش قول لهم 3 ب 100. ها 3 ب 100. Qualité. Qualité والله ما يلقاو هذا ال prix. ها qualité بربي ان شاء الله. لا وال prix هذا ما يلقاوهاش في ال qualité ديال. والله ما يلقاوه. هي تروح لتاع البنات ومن بعد تبدا في تاع الدراريه. قول ها يا رب. وهنا قديه؟ هذه 800. يا اخي زعما قلت لك تاع 300 وهذوك خليهم مال اخرين، تهدرش عليهم مرة. هضر غير ال solde liquidation. هذه 800000 معليش. ها هذو 100000 الوحدة. هذه 100000. هذه نجيب قديه؟ هذه 50. 50. ها واحدة تجي. هذه originale. والروبه هذيك قديه الغوص؟ هذه ب 100000. هذه فيها من عام حتى 3 سنين. عندك؟ عندي هذه متوفرة بربي. ها وهذه هذه ثاني الله يبارك هيله. قديه؟ هذه من عام 3 سنين. 100000. ها تاعي هذه. وهذيك؟ هذه.